Hello world. أزول يا مضال. أزول دنسو في السون تمسيرتاد تيسنات نسوكز نتفيناغ جيني لي أمساي نغد سمارت فون إلا نداو سيستيم الأندرويد. مكدات السنم تمازيغت تغول تقايات تكتو تلاين تي مضلانين سومتا اللي تكشم إيقرنا انفورماتيك زوارتا مقراوت مايكروسوفت تقاتك سيستيم النس ويندوز تدفرت فيسبوك تقات ديات تكتو تلاين النس تقوغلا ودنتا إيقات تنقرتو تلاين النس السيستيم الأندرويد. يمسني قوتن نون يالكام كانترنت زون فيسبوك انستغرام واتساب تيليجرام ارنتيريا قيسن تارس تمازيغت مش من ناون ميدن وردات تيسان ادقان تيفيناغ قوناسيو نغد كلافي نسمارت فون نسن مقارت لا درس نقيسياد اللي تيغا جوجل الابليكاسيون جيبورد. ايانا في دنيوي تمسيرتاد فدان من مانيك رنسوبز جيبورد يقول دانا غيلي دمانيك اسرانك تيفيناغ نقرتو تلاين تيرا جيبورد يسرخف كويانا الترا سما وري دروسن تلاين ومضال اللي انت دارس الكلافي سيات ولا ورتنس سنتي تمسيرتاد او نسكتي يقول تظفر متبادو تنغ تينمل سكرات ينجيم دا ابونمون تدرم في سويفي فدا كوني لكم ومينون تمسيرين ايران السوسمن كويان ستمازيغت دبايقوت نيغران تسنا تنميرت. تمسير تمزواروت نزراماني كتسوكز تيفيناغ اندرويد 8 سيزدار يقناغ دقيس انسوكز كرات لي زابليكاسيون سيقادات نتيات سيات فدي الماء انصدار انترس تيفيناغ لي قلت لينا زمزان لي اندرويد وكان اريتيرويا نيميك كنتو سنا وسوري سيماسن تكنولوجي ايماينوتن جيبورد يسرخف كويانا الترا سما وري دروسن تلاين ومضال اللي انت دارس الكلافي سيات ولا تمسيرتاد سومة النس اتتفيم جوزدايا ديلان سفلة يدود اندرويد ماينو ويستزا سفلة جيبورد نجوجل اللي كتلاتة مازيغت يتسكتو تلاين تي مضلانين سلسيني سكين الاتيني دي فيناغ. فاد الدور كن نسمطل انزري سوكس جيبورد ونور داريلي سقدات مريداتون استغارس تيرخان فورتاغ.
تيزوري يرندو بلاي ستور. ريكيس نسيكل الجيبورد رنا في الجيبورد لو كلافي جوجل ندرقيسة نسوقز ريان زيمي كنتو سدادين ارديوبز ندير في اوفغيغ ايزريني شانس تسكفل تمزوروت نوس قدنس ندير في لو بوطون ناكتيفي جيبورد راغديك في تبرة درس تسكر اوكي زري داخل تسكفل تيسنات ستي كلافي الجيبورد انزري تسكفل تيسكرات كتبرتاد نصدر نسكر غفوزي غيد رانا الدرف اوكي ندون الدرف لونغ تتلاين مكتة النايم تلاياد تفرانسيست ندير في بوطون يزدار اجوتي ان كلافي فدان ستيل ما سكتو تلاين نومضان يات نخدم لنا ولي نرسسو الدارة نكوني درا تمازيغ نصدر سرس نسيقل اشكو يقوت ميلان تتلاين هاتي النوفات تلا في سنة توال ستلاتينيت دأتي فينا انستي تمازيغ تيفيناغ ندير في بوطون ازمات أيوزنو أنت مزيغت جنجرتو تلايين كلافينا أرديد توري النخ نقادة ماش نصدر نسكر سوليميك اللي غيقلاج يمرا زون داس قدان واناو دي كلان الكلافيين نغ
غيلاد اللي نسوق كلافين تمازيغت سمارت فون النغ نمل ان ترى ستيفينا كيما السن اللي نبدرياد نسيق سيرش جوجل اين نرى. تنميرت نونيك تتفرم تمسير تاد سكرتار جيم تتفرمغ فداكوني لكم تمسيرين ديدان تيني ماغ لي كومونتير تناين نونك تيغاوسوين اللي ترام فلاسن نساول الى ناس دايستوسنا ستمازيغت ارتياض.